اخر نجم لمع في سماء البحيره، اللاعب اللي طور من مفهوم لاعب خط الوسط في الدوري المصري. خصوم الاهلي يعني الصراحه قالوا ان هو يعني مش واو، يعني مش مستاهل كل الضجه اللي انتوا عاملينها عليه دي، ووصفوا الصفقه بتاعته ان هي صفقه كيد نسا. مروان عطيه ما بيعرفش يباص، لكن هو ما ردش عليهم ببقه، هو رد عليهم برجله. تفهموش غلط يا جماعه، يعني مش قصدي اداهم بالرجل قصدي يعني نزل الملعب ولعب وكده، يعني محدش يعمل بلوك، انا بحب استظرف كده. بس مروان عطيه من مواليد كفر الدوار 98، عيلته ناس غلابه على قد حالهم، يعني زيهم زي انا وزي سلومه، يعني عادي ناس عاديين جدا. لكن يعني رغم ان ظروفهم ما كانتش قد كده، الا ان اهله كانوا دايما بيحاولوا ان هو لازم كل يوم يروح التمرين ولازم يمارس الهوايه اللي هو بيحبها، وما كانش عند مروان مانع ان هو يستلف علشان يقدر يروح التمرين اللي هو عايز يلعب فيه. كان بيتمرن في نادي اسمه النوبي السكندري. لو نلاحظ يا جماعه في اسم النوبي السكندري يعني ان هو جايب مصر من شرقها لغربها. وفي ماتش من الماتشات كان الفريق بيلعب قدام فريق المعموره، ده فريق جامد جدا يعني يا جماعه في اسكندريه، يعني يعتبر رقم 2 بعد الاتحاد السكندري. قدر مروان عطيه من مركزه في خط الوسط انه يسجل فيهم 3 اجوال ورا بعض. اي نعم الماتش خلص 6-3 للمعموره، بس مدرب نادي المعموره انبهر بمروان عطيه، لاعب بيسجل من اماكن ما حدش غيره يقدر يسجل منها. المدرب ده يا جماعه اسمه بطاطا الكوتش، لا انا مش بسخر منه، هو اسمه بطاطا الكوتش. وبعد الماتش راح المدرب اللي هو الاستاذ بطاطا اللي احنا قلنا عليه ده، راح كلم المدرب بتاع الفريق الثاني اللي هو فيه مروان وقال له اللاعب ده يلزمني. المدرب قال له قوي خد يا اخويا ما يغلاش عليه. بس الاول يعني معلش، يعني انا بس معلش يا جماعه، ده تراث يعني في المساكن الشعبيه، عمه بتاع غزل البنات ده. المهم يعني الراجل قال له ايه هناخد بس رايه الاول، ولو حب يروح معاك خده. المدرب راح كلمه كده وقال له ما تيجي معانا يا مروان. مروان قال له يلا بينا. بس الحقيقه ان مروان كان له شرط، يعني ان هو لو جاله عرض من الاتحاد السكندري هيسيبهم ويروح له، لان هو كان بيلعب يا جماعه وهو ناشئ في الاتحاد السكندري، يعني فكان هو من ضمن طموحاته ان هو يرجع له في يوم من الايام. والله يا ابني انت عندك وفاء وولاء والله. طبعا يعني المدرب عشان عايز يمشي الليله قال له طبعا يا حبيب قلبي، يعني انت لو جالك اي عرض من الاتحاد السكندري فورا هتروح، مش هنقف قدام رغبتك. تفتكروا يا جماعه يعني ان هو فعلا كان الراجل ده هو عمو هيجي يشتغل هنا؟ تفتكروا يا جماعه الراجل ده يعني كان سالك معاه وفعلا مش قادره؟ تفتكروا يا جماعه يعني ان المدرب ده كان سالك لما وعد مروان بان هو مش هيقف قدام رغبته لو جاله عرض من الاتحاد السكندري؟ يا جماعه انه ايوه كان سالك. مبروك عطيه فعلا لعب مع نادي المعموره 3 سنين. المدرب قال ان مروان بتميزه 3 حاجات. اول حاجه التسديدات الصاروخيه اللي بتدخل على طول على الجول، الحاجه الثانيه تغيير الملعب، والحاجه الثالثه بقى يا جماعه ان هو بيبقى متواجد كتير جدا في اماكن مميزه فبيدي حلول كتيره لزمايله. مروان كان مشجع اهلاوي اصيل، يعني كان دايما كده بيستنى اي ماتش بيتلعب للاهلي في برج العرب ويروح يحضره ويشجع. وكمان هو قال يا جماعه ان هو كانت احيانا ما بيبقاش معاه حق التذكره، كان بيروح يستلف من المدرب بتاعه عشان يروح يحضر الماتش. بس طبعا يعني هو مش سلف، يعني هو كان بياخد منه الفلوس ما بيرجعهاش تاني. الحقيقه هو ما قالش ان هو ما بيرجعش الفلوس يعني، بس هي يعني بالعقل كده، يعني اكيد المدرب مش هيروح يقول له هات بعد اذنك بقى يا مروان الفلوس اللي انت جبت بيها التذكره ورحت الماتش، ده زي ابنه اكيد. يعني كان لما يرجع له كان ماشي يا جماعه، كان هو فعلا بيروح يحاول يرجع له الفلوس، بس كان الكابتن المدرب بيقول له لا يا حبيبي عمرك انت زي ابني، يعني ما ينفعش ياخد منك حق التذكره، الناس تاكل وش. فعلا يا جماعه اللي بيحب نادي بيضحي عشان. بعد 3 سنين ما فاتوا يا جماعه جاله عرض من نادي الاتحاد. ايه ده، جاله عرض من اتحاد جده يا بنتي؟ لا نادي الاتحاد السكندري، ما تشيلنيش بقى. ايوه صح، دي سهله جدا، المفروض ان انا ابقى فهمتها، احنا بنتكلم عن الاتحاد السكندري. هي يا جماعه هو ما قعدش كتير يعني في الناشئين مع نادي الاتحاد. المدرب ده كان بيفهم اسمه ايه المدرب، يعني مش عارفين اسمه، بس هو المدرب ده يعني كان بيفهم فصعده على طول للفريق الاول. وكمان يا جماعه يعني بقوا ينزلوه اساسي، ما كانش بيقعدوه على الدكه. طبعا ما ننساش يعني دور الزعيم يا ابني، مش ده، ايوه هو دايما اللي كان بيجمع جماهير الاتحاد وبيروحوا الاستاد يشجعوا ويفضلوا يقولوا مروان. وفي اخر ايام مع الاتحاد يا جماعه وصلت قيمه مروان السوقيه حوالي 250,000 يورو. مارسيل كولر لما قعد مع الخطيب يعني هو بيدرب النادي قال له ان هو محتاج شويه صفقات جديده. وطبعا يعني يا جماعه من غير ما اقول يعني واضح ان هو كان من ضمنهم مروان عطيه. وافق طبعا على طول مروان، يعني ما كدبش خبر، يعني ده الاهلي اللي هو كان بيروح يشجعه يعني هيبقى يلعب فيه. يا جماعه هنا برضو تحضرني قصه دينا الشربيني والفنان عمرو دياب. لو تلاحظوا ان هي كانت لما كانت ممثله في موجه حره كانت حاطه صوره عموره في الاوضه بتاعتها، يعني كانت من الفانز بتوعه. سبحان الله جريت الايام وحبوا بعض وما اتجوزوا. يعني بس هي يعني ايه نفس الفكره يا جماعه، ان هو حد انت كنت من الفانز بتوعه وجات لك الفرصه ان انت تبقى معاه في الحقيقه، تبقى جزء من حياته، فهو راح يعني لعب مع الاهلي. والحقيقه يعني ان هو قبل ما يروح للاهلي كان جاي له برده عرض من الزمالك. كلمني طبعا قال لي ايوه مروان، قلت له ايوه. قال لي انا امير مرتضى، احنا عايزينك عندنا في النادي. صفقته يا جماعه كانت قيمتها 22 مليون جنيه. اشمعنى هنا يعني بيتعامل بالمصري؟ عشان ايه؟ مش الاول كانت قيمته السوقيه 250 مليون
250 الف يورو. المهم يعني كانت قيمته راح يعني ب 22، راح ب 22 ولا دفعوا يعني؟ لا قيمته ان هو اشتروه ب 22. اشتروه يعني يا جماعه ب 22 مليون جنيه. ده تلاقيه كده جاب فيلا في مدينتي. اكيد طبعا. لا ما يجيبوش ده. لا يجيبوا فيلا في مدينتي. اعتبروا كولر انه بديل لعمرو السولية. مروان اتنقل نقله تانية في حياته خالص، بقى فيه بقى فلوس من هنا وهنا، بقى رعايه بقى واعلانات ودعايه، بدل وكرافتات وفانيلات وصرف هنا وهنا. اللهم لا حسد او بحسد يعني. فقرر ان هو يعني يكمل نص دينه، وخطب البلوجر سلمى صقر، وهي يعني من سنه عندها 24 سنه تقريبا. بس يعني احنا كده خلصنا الفيديو، وعايزه يا جماعه بقى ايه رايكم بقى في الكومنتات. تفتكروا مروان موسى هيجيب كام جول في ماتش العوده مع الوداد المغربي؟ شكرا، كل الحب.